وجدة البعيدة، وجدة القريبة، عبر التاريخ قدر لها أن تقاوم كل محاولات الإخضاع لتشمخ في إيباء. قدرها أن تكون حاضرة حدودية مع جار ألف صدها كلما فتحت أحضانها ومدت جسور الود. تقع وجدة في أقصى شمال شرق المغرب، واقترن تأسيسها بزير بن عطية المغراوي الزناتي. لكن روايات الحسن الوزان ومرمول كربخال وأبي القاسم الزياني تؤكد أنها مدينة وسيطية بناها أمراء بني يفرن الأمازيغيون قبل الإسلام. من عادة أهل وجدة أن ينسجوا حول هجرتهم إليها الكثير من الحكايات، أما المواطن الأصلية للساكنة فهي تلمسان، تفيلالت أو فيكيغ، بن يزنسن، بن مطار، وفاس وغيرها. الاحتفال بالزواج في وجدة يختلف من عائلة إلى أخرى ويرتبط بأصولها، إذ يصر أهل فيكيغ وفاس والريفيون على ممارسة طقوس حملوها معهم إلى المدينة. لكن أبطال حكاية زواج هذه الحلقة فهم وجديون حتى النخاع.